النهارده هنعمل مع بعض نوع من انواع المقبلات. اول طبق هيخلص على السفره من جماله فتة الشاورما بالحمص. طعمها حلو جدا، سهله وبسيطه وسريعه ومش هتاخد منكم وقت خالص. الفراخ متبله وطعمها حلو قوي، وكمان سلطه الحمص قوامها تقيل ومظبوط جدا جدا ومتبله حلوه قوي. الطبق حقيقي يفتح النفس. شوفوا جماله عامل ازاي، حلو جدا جدا، وانا مستنيه رايكم فيه. وعاوزة أقول لكم إن الطبق دوت مشبع جدا، ونقدر نحضره كطبق رئيسي ونقدم جنبه الرز البسمتي الأصفر. طعمه في منتهى الجمال. في البداية كده هنحضر مع بعض الشاورما. معايا قطعة كاملة من صدور الفراخ مغسولة كويس جدا ومتصفية، وطبعا لازم تكون متلجة علشان نقدر نقطعها بالسكينة لشرايح رفيعة بمنتهى السهولة، نفس تقطيعة الشاورما بالظبط. فلازم تكون متلجة أو لسه خارجة من الفريزر حالا. نجيب بقى طبق كبير ونحضر فيه التتبيلة. كوباية كبيرة من الزبادي، معلقة صغيرة من الثوم المفروم، معلقة كبيرة من عصير الليمون والخل، معلقة كبيرة من دبس الرمان، ومعلقة كبيرة من الصويا صوص. هرجع أضيف معلقة كبيرة من عسل النحل بيظبط الطعم جدا. ونتبل بقى بالملح، الفلفل الأسود، الثوم والبصل البودر، البابريكا، ومعلقة صغيرة من الكاري. وبالهاند ويسك هنقلب التتبيلة كويس جدا. وعاوزة أقول لكم إن من دلوقتي كانت ريحتها في منتهى الجمال. أرجع أضيف قطع الفراخ على التتبيلة وأقلب كويس جدا جدا. وبعد كده أغطيها بالاسترتشراب وأشيلها في التلاجة أطول فترة ممكنة علشان تدينا أحسن نتيجة. بس أنا عامة شلتها في التلاجة لمدة ساعة كاملة. نجيب بقى الجريل ونحطها كده على النار، وهضيف كده معلقة كبيرة من زيت الزيتون وأوزعها كويس قوي. ممكن نستخدم الجريل الكهربائي أو حتى نستخدم الطاسة، يعني اللي متوفر عندكم. أهم حاجة إن درجة الحرارة تكون عالية علشان الفراخ ما تنزلش أي سوائل منها وترجع تبقى ناشفة معانا. نحط كده قطع الفراخ ونسيبها تاخد لون من تحت، نقلبها على الجنب التاني لحد ما كلها تستوي وكلها تاخد لون واحد. بعد شوية هتحسوا كده إن التتبيلة ابتدت تنشف على النار. هنخففها بمعلقة واحدة من المية. الخطوة دي هتخلي كده التتبيلة تتفك من بعضها شوية، هتدي الفراخ لون حلو جدا زي الشاورما الجاهزة بالظبط. وفي نفس الوقت كمان هتديها طعم حلو جدا جدا. بس أهم حاجة إن التتبيلة ما تكونش اتحرقت معانا على النار من البداية. كده اللون في منتهى الجمال. كده خلاص الشاورما بقت جاهزة. أنقلها بقى كده في طبق تاني. ودلوقتي نحضر مع بعض سلطة الحمص. معايا كوباية كبيرة من الحمص المسلوق سلق كامل، وهضيف عليه من نص كوباية لكوباية إلا ربع من المية. طبعا نقدر نستخدم الكبة، هيبقى أسهل علينا كتير، بس أنا عامة استخدمت الهاند بلندر لأن الكبة بتاعتي ما كانتش شغالة. ههرس بقى الحمص كويس جدا بالهاند بلندر لحد ما يكون ناعم خالص بنفس الشكل ده، ناعم وكريمي جدا وبدون أي تكتلات، والقوام لازم يكون تقيل. هرجع أضيف ربع كوباية من عصير الليمون، معلقة كبيرة من الخل، معلقة صغيرة من الثوم المفروم، ربع كوباية من الطحينة. وهضيف كمان ربع كوباية من الزبادي وربع كوباية من المايونيز. هضيف كمان معلقة كبيرة من دبس الرمان وربع كوباية من زيت الزيتون. نضيف بقى التوابل، معلقة من الملح، الفلفل الأسود، الكمون، البابريكا، ومعلقة صغيرة من الكاري. وبالهاند ويسك هنقلب كويس جدا جدا. بس وانتوا بتقلبوا لو حسيتوا ان القوام تقيل قوي في التقليب، يبقى هتخففوا السلطة بنص كوباية أو كوباية إلا ربع من المية، بس مش أكتر من كده. أهم حاجة ان القوام ما يكونش خفيف خالص. أنا علشان أتأكد ان السلطة امتزجت مع بعضها كويس قوي فقلبتها بالهاند بلندر. نجيب بقى طبق التقديم ونحط كده كمية من سلطة الحمص. شوفوا القوام تقيل ازاي، لازم القوام يكون تقيل بنفس الشكل ده. لو اتبقى عندكم كمية حطوها كده في علبة وشيلوها في التلاجة، هتقعد معاكم من أسبوع ل10 أيام بالكتير. وبعد كده هضيف بقى الشاورما بنفس الشكل ده. ومعايا كمان شوية من الخبز المحمص، أنا عامة قليته في الزيت، بس تقدروا تحمصوه في الفرن بدون أي مادة دهنية، مفيش أي مشكلة خالص. هوزع بقى الخبز كده داير ما يدور. وبعد كده أزين الطبق بتاعي بالبقدونس. زينوه بالطريقة اللي تعجبكم، بس أنا عاوزة أقول لكم إن الطبق دوت مشبع جدا وطعمه حلو قوي، وتقدروا كمان تعتبروه طبق رئيسي وتقدموه مع الرز البسمتي. حقيقي طعمه في منتهى الجمال. وبس كده وصفة النهاردة خلصت. أتمنى إن الوصفة تكون سهلة وبسيطة عليكم. أنا مستنية رأيكم فيها، وأشوفكم إن شاء الله على خير. بألف هنا وشفا، وباي باي.